ويا اعتدال الأجواء طلعت قوارب الصيادين باتجاه مناطق مختلفة بالمياه الإقليمية، ورجعت بحمولة كبيرة وصلت أكثر من 12 طن. من هالحمولة نص طن كان من الأخطبوط اللي صار مطلوب هواية بالمطاعم العراقية بالفترة الأخيرة، والنص الثاني هو من الدولم العملاق، هاي السمكة اللي يوصل وزنها لل10 كيلوغرام، واللي الزبائن يحبوها هواية خصوصا بالشتاء. والأنواع الثانية اللي صادوها فكانت الجنعد والشعري، الوحل الحمراء، البياح والروبيان. هاي الأنواع كلها مطلوبة بالسوق والناس تفضلها في فصل الشتاء لأن طعمها طيب وفوائدها هواية.